السلام عليكم المشاهدين، مرحبا بكم على قناة تمسامة الريف. نهارا او مدمرخ ممشى ستكخ يسلو او مدمرخ تاع قينو يستكخ يسلو هكا ويغدي مندير تيحبه واقد يمديو يختي تزغى سيار هاد السيادير سيخ تمو ماركس غاس اجروني تعججتني كيني في سوسن خد الخبين نتاعو خاص الكخانان السياخ مليح سوانا هتسليليخ اسك تخمار تخلي دايس الدواوات اللي استقنا مني ندير امو تصفي امو ويفسوس امو مره ديك تخمو تصفي خدا هكا تسولني يفسوسني خوان هكا تسخديه نعاود الخمان نحك شويه تمو مليح مار الدواوات اللي استقنا مني ندير هكا قاعد يسولني يفسوسن نعاودوه نعاود الخمان صافي نخلي الخضار يبوسيايا هاد اليدوب نقل عادي يبوسيايا داخل الومان نسخنو نستعمل بيش حاجه تاع الصفر صافي قيسي مليح وين تاكس نقدر خويا من ديني قيقي خدي السن تمو هذيك خديه زغدي فوشت هذيك سي فيتامين فوشت مليح هذيك رش دي فوشت خني هذه الجمع خناو من حوايج صغار الخو ياذن هكا ياذن هكا نفرغ عاوتاني يعني نسيخ شويه تمو نقص نكسخاج تجي الميدان تمو تمو غاسني نسخني انا كخوامان راني تنير اسني طريقه مندير اسن غاد خيالنا خني اقي مندير نيرخو جمع خدي تو غادي فوشت خو ازك خدي كوكوت انت تاف مليح لي كوكوت تاعي البرداز كوع ما شناو تزمد من تعرفي مندير من تعرفي معمز مني غار خدي زكوع نقر خويا من ديني غاقي تافخ مو خصص طنجشتو كشو دمو مشى تقبر مليح حتى ممو خصو خاص تريتي مشى باش ويحرك ونغني تادي حاق ونغني تادي قيم هذه قيم مني ويا عفشان عشان حاجتي خصها بدا امو بحال بدا يحمى حتى الجموع هذه معناتها تحرش ممو ما تبتدي خليت مليح ناقله مشتويان صافي خويا ندير مي تمر يعرف يعذر خذ زكاخ خمر خمسة صاك نلقى خويا نديرني عم خذا صافي عم خذا مره نقبه مشتوره مع ما خويا تكسي شقعه بدي ختناين جاسك شويه تمو بس كتخفي الزيني مره تشوفني في سوسن ما تجيكش تشقعه لا شويه دروس تسكتشاني هي الزيني دقني واه نقاد مشتوره وزيخ مليح بس كتخفي الزيني مره تسكتشاني في سوسن مني المهم تزميتا قد تفغ تصيحي
وهذا يسبوي بولفوار صدقني تنفع يسحب السكر، يسحب كوليسترول. لقيت الخوق كمل غاس الزغت يمنديوها وما غاكخمو يعني لا عادنا نافخ نحايخ صافي. هاي قالك خليك غاس نتمر هاي قضي الزيني دقني صافي. الخو هذيك خديموني نكس هذه حريم لقى الخو قمريغون الطريقه لقى مشي صغات كم تقدموني نكس هذه حريم السيف مكشتنا مو ديري تزداد شاد وصياني خم ثاني تقب شويه تموت السيفيفم هادي فغوان نصدر قاغ شمرتو فين نورمال اني تجاد اتقممني مرتو فين بحال شويه نشتري شويه غاكوكوت ماشي نورمال يتفقد ذا قهوي ماشي الخو مرتو فين تكني وعاد يخصص شويه تعرف شويه غاكوكوت هذه حما شغلنا تقميس له. بسم الله اقوم نكمل الينات غسلوني غايده غاني من ديني كيخ لقات وافخت مليح بحال زكاغ حال خدموني كالسيفاخ تزين كيلو هايدا غازين كيلو فارينه اقا فارينه ني عاوتاني حايخت زبرت زكاغ تقاد زرين حايخت السيفاخ تزين كيلو هايدا زريعه الكتان حايخت هايدا الزنجلان اقا حايخت كيلو الزنجلان نغني حايخت نغني جيخت مني تي حبه هاديك غموثه ازين كيلو الجوز يحريم مليح حايخت مليح الجوزه السكر ازين كيلو السكر نبارشاني حايخت النيف كيلو نتقاويط يحريم ناين طغنجايين نحب الحلوى النافع يخلط ناين طغنجايين تبقرانين ذيش طغنجاج تمقران تدوزين نشلال قناص الشنانيوا يتحدي كاع كي تحدي كلشي غايا زين كيلو الجوز قاد هذا ونيتا غتقري اثقشاخ اثقري غزي زوقخ ونغني تعار مش خوا دا يسدق بقاو ندمر خشناني ما مشي كاع هاقاد عس الزارع نستي حبه نسا شنو الجنجله تبقى شويت ونيتا قناص الشنان يتفوح يتحذير كاع كي تحذي ماشي تعجبيك خدي سلو الشناني لابد غتدقم لابد التعفم التحايم التسيفم ما ديري كاع تدقم ديري كاع كنخدي سلوني زجت الزيتون زي ساوي زي سخلطخ زي سكر سلوني شويه مازها طغنجاج ثوم الصيان مسكه الحران طغنجاج تمقران نرقافه صافي مر دخلت خداني تاكوا البوسيه هذه البقشته نخرج نخمم شي صغار نخلط هذيك الكران السيزواخان هذيك خقاويط ماشي هذيك خشيه مو هذيك خكوام مو حمد التخديد وانا نخلط هذا كلشي ديال درقه غير السيف مو مره مسغاد من حايخ متفديه سي هكا قويت نرخو وسيده موال خفيت سهري وكاع وخلط كلشي نسعاود خلينا نسعاود خيط جوز نيم عاوتاني نسعاود خيط السكر قرنتاي كاع يوزر المهم نسكرمو مره راكم دقيق باقا ما مشتوره نبقى بوسيايه وتجيبو دا الزداد وني غنقران بوسياني غاسي طاويل دي قرانين قد ندق الزيسي من دي ديك الزيسي من غاد يمندي ماشي السفوغ كلشي واخا الحاج وجي دقيق السفوغيت نسعاود خيط قاويط كلشي تسيفخ مي ديري تبكو خيط تزدق فيه السهر هذا يسقع يعبزانني تخوم دمري قد قاويط قريقت لي الزجت
همزوع واخد شويه دروست كسغات شويه مقشوه دروست تسكيس خشا قعام قريخ الزجت اقا الزجت ني مدي تقريخ واش تدكخش الزجت اللي سلو اسكخ الزجت من الزيتون نبقى ناخذ هذيك الكرينات الزنجلان زريعه الكتان حب الحلوى النافع الشمال القعفه المسكه الحره صافي غتخلط مليح مع الرمانيه يمو ها جوج ديال الصباح الطاس دغيا يتخلط وميكسي لي بوسكاني غيتعدي بقى 2 دقيقه حتى فكمل ورم يخلط صافي راه ماشي عاد تحكيخ يسهل نسكر زيت الزيتون الخوم زيت الزيتون غاصبر عبا يعني عاد تفمي بكواها نسكر شويه تما زهر صافي دروس تسقي خرجوا شو مزيان الكاس ما زهاوه بقى نسكر شويه نتمنت تخومتي المريخ تمنت نزع تاع ثاني تاع نسكر خمو نسكر مره ثا بقى تمنت نتزيزوا نسكر شويه ريتا نغني شان 3 نتخن جايين يسكيخ ثاني تعاود كيغاس 2 نتخن جايين برك تعاود يخص الزجت بسم الله هذا كوخ غسلو يا غيتا زدي الصباح الطاس صافي مي غاكوخ مره جا غاكم تعقفخ قاعد تقصح شويه قص شويه الزجت راه تجوز كيغ كيلو غسخني غاهم تيدورا شويه كيغ حايخ مليح ونغني الجيخ عاد زيت الزوقيخ شويه تاع مشخوات دايس تخلطه ونغني تاع زيت الزوقيخ المهم شو كيغ خاصك الدهن خاصك شويه الدهن تعجب دايس كاس شفت الزيتون وها شويه ما زهر تمنتني صافي نقدر خوقات بدات تكوه نقد انا الخوق اصلا شقي دا تعجبش نشد يس سلو مني كوايا الطاس يفطس عندي شويه يتبزوز مش ها قيتمونه خصك يبقاوه خصك مليح شتا الزنجلان ضد تقدي الزجت قويتني ضد تقدي الزجت تجوزني ما ضد تقدي الزجت المهم كلشي ضد تقدي الزجت اثبخ مليح خاص عيحخ نعرف عن ساعتين تانية تعاود خيكوا من راح تعاود ما سيكوا نتاي تزدي الصباح هادو غسالي قبل رمضان يورخوا عبود خشاء خونا على قنزوم نبدا رمضان هي ربي ذا ميموني ان شاء الله خخي يسبح ربي من يتجند عفان اخي عاون ربي غسل النار هذا رمضان ان شاء الله نزوم الصحة الدرانا الصلاة يا رب العالمين ايوا صافي نتمنى لهم الصحة رجع الله والهنا في رمضان صافي بسم الله نقاو نكمل غسلوني لقد جوزني يقرا يهار مشواها قد ورا مشى سكيخ بقاو نوري خلط خواني تعال بقى مشى سكيخ خلط يسخلط خماره دقيقه مشت ورا نقنشنو واصدق خشاينات باش ليمون وامو واصدق خوز شتا الطاسني خينات تجي خمو شوي احسن يتعجبها يدير يفسوس شويه وتجيبو يثقار المهم قاسلو يا ما مشاو مني قيس الصباح الطاس غادي نسحب السكر غادي نسحب السكر قد ولا نكيخ دروست
نشقي خطاس المقادير: كيلو موان، كيلو الزنجلان، كيلو الجوز، كيلو التقاويط. لينا حب الحلوى النافع كي يختار نجاج زكجان كني وي تعجبهم الحب الحلوى يطاسه تجمشاشتو ني وهي تعجب دايس وهي تعجب شي جهر دايس. فوالا بدات هنا تغنجايين القعفه، هنا تغنجايين حب الحلوى نشقيه مواس دكيخ. ها قيتمون ها شتو هي كفاس نخوم مرخ باش صعد كي التقديم. نقمه مشتوران بقى عماخ ديتها مر عماخ قسخت مليح نخوها قاث باش سكير نقمه مجدي فوق نخوات زوق خص الجوز. ها قوما المشاهدين سلوينو ما مجدي فوق قيفوق دي الصباح. نتمنى ان شاء الله تجربوهم. بقى الصباح الطاس يرد ايوا الله يهنيكم. عقبه عمان نغني ان شاء الله. رمضان مبارك ان شاء الله. ايوا الله يهنيكم. نتمنى ان شاء الله ديري مليح تسعدوا من رمضان ان شاء الله مليح.